السلام عليكم المشاهدين ديالي، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير؟ نتمنى ان شاء الله تكونوا كاملين بخير وعلى خير يا ربي وبصحه جيدة، اللي داخل المغرب واللي خارج المغرب. شكرا للمتتبعين ديالي اللي كيتابعوني في القناة ديالي منوعات ام ادم. اليوم بغيت نشارك معكم الملوي. هانتوما راه عجنت العجينة قبل، خليتها ترتاح. هانتوما ما شاء الله راه ارتاحت، يعني العجينة شحال ما خليتيها ترتاح راه كيجيو المسمن ولا الملوي غزالين. هانتوما راه غادي نقرصوهم بحال هيدا، صغارين ما كبارين بزاف ما صغارين كما كتشوفوا، وانتم على حسب عاود القياس ديالكم كما بغيتو ديريهم كبارين ولا صغارين. المهم بحال هيدا المشاهدين ديالي غادي نستمر ونرجع معكم. ها انتم المشاهدين ديالي العجينة ديالي شحال خرجت لي، الكمية لا باس بها ما شاء الله. والطحين راه عادي غير بالملح وشوية نتاع الزبدة، واحد شوية نتاع الزبدة والملح والماء دافي والطحين د ال force والطحين د الفينو. صافي هادشي اللي درت فيه المشاهدين ديالي. وعندي هنايا كما كتشوفوا الزيت نباتيه، عندي هنايا الزبدة ذوبتها كما كتشوفوا في كاسرونه، وعندي هنايا السميده، السميد يعني اللي كنورقوا به المسمن، وشوية د الفينو وشوية نتاع الخميره د الحلوى اللي درت في السميده، ودرت واحد القغيط نتاع الخميره د الحلوى في العجينة. هادشي اللي كندير المشاهدين ديالي. الخميره العادية ديال الخبز ما كنديرش انا المسمن. صافي دابا غادي نورق المسمن ديالي مزيان كما كتشوفوا او الملوي ديالي بحال بحال، وكنرش عليها الزبدة اللي ذوبت. خصها تكون باردة شوية باش ما تقطعش لكم العجينة وما تديوش على الصوت ديالي المشاهدين ديالي. والله الا الحنجرة ديالي مبيبحه، هذا الجو صعيب والله العظيم. المهم كندير عليها ديك السميده اللي خلطت مع الفينو وشوية نتاع الخميره د الحلوى، غير واحد شوية اللي درت، وكنطويها عادي بحال المسمنه. غير تابعوا الفيديو تشوفوا الطريقة ديالي. كنزيد شوية نتاع الملوي وشوية نتاع السميد. ودابا كنجيو كنلويو يعني مرخيين يدنا، ماشي نزيرو كما كتشوفوا. المهم راه كلشي عارف ما شاء الله، راه المرأة المغربية ما شاء الله عليها راه كلشي دابا تعلم. غير كنشارك معكم المشاهدين ديالي وصافي الفيديوهات ديالي. والله الا عيانه شوية دابا، ما بقيت كنصور ما بقيت والله الا دعوا معايا بالشفاء المشاهدين ديالي. صافي كنعمل بحال هيدا المشاهدين ديالي. كنت نسيت حيت باقا غندخلها في واحدة اخرى ورجعتها. المهم درت بحال هيداك على وحده ودرت جوج في جوج، جاوني شوية كبارين حيتاش كان عليا نقص في الكويرات ملي كورتهم كان عليا نقص، فملي درت وحده في وحده راه جاوني شوية كبارين. نتوما ديروهم غير صغارين. المهم دابا تشوفوا ما درتش بيهم بزاف، هذوك اللي درت في بعضياتهم ما درتش يعني بزاف، غير شي 4 ولا 5 وصافي. كملت عليهم هيداك وحده بوحده، جاو غزالين ما شاء الله. صافي كالعادة كنديروا الزبدة كنديروا السميد، وملي كنطويو عاود كنزيدو. دابا كنشدو هذيك اللي لويت في الاول كما كتشوفوا، كنحطها في اخرى وكندور. لو كان درت يعني قرصتهم صغارين راه كانوا غادي يجيو ليهما هادوك وغادي يجيو مورقين كتار ما شاء الله، ولكن درتهم شوية كبارين. داكشي علاش ملي كندير وحده في اخرى كتجي يعني كيجيو كبارين. وخليتهم ديك الساعة هيدا كملت عليهم غير هيداك وحده بوحده. صافي كنخليهم حتى كيرتاحوا عاود واحد شوية، وكنسبقوا من هادوك اللي درنا في الاول وكنكملوا. المهم راه عادي. وكل وحده والطريقة ديالها. المهم ديك الطريقة يعني دير وحده في وحده راه كيجيو مورقين كتار. ملي يعني كديري ليهم بحال هيدا الزبدة والسميده راه كيجيو هشاشين ما شاء الله. هادوك كما قلت لكم وحده في وحده ما درتشي بزاف حيت جاوني كبارين، صافي خليت هيداك، قلت نكمل عليهم غير هيدا صغارين حسن، جاو ظريفين. نزيد معكم وحده اخرى. الا بغيتو مثلا ديروا وحده في وحده ديروهم صغارين باش تجيكم الملويه هذيك، قرصوهم صغارين ما تقرصوهمش كبارين كما درت انا. غادي يعني ملي غديروا وحده في وحده راه غادي تجيكم هي هذيك ان شاء الله. صافي كنلويو ديما، كنرخيو اليدين ديالنا ما كنزيروش باش كيجيو من داخل مفتوحين ومفشين. صافي وكندورو هيدا باش كنخشيو هذيك الزايد ديال الطحين لداخل، كنخليوها ضروري خصهم يرتاحوا، ضروري المشاهدين ديالي نخليوهم يرتاحوا باش دغيا يعني كيساعدونا في التقراص ديالهم. صافي هانتوما المشاهدين ديالي بديت بهذيك الكبيرة كما كتشوفوا راه جاتني كبيرة. غادي ندير معكم وحده صغيرة كما قلت لكم، انا جاوني صغاري اللي صغارين احسن من اللي كبارين حيت جاو كبارين بزاف ما شاء الله. ودابا عملت هنايا المقله سخون، هانتوما شفتوا ما شاء الله جاتني كبيرة. نتوما من الاحسن ديروهم يعني ديروهم صغارين الا بغيتو ديروا وحده في وحده، ولا ديروا غير وحده وديروها صغيرة يعني متوسطه. هادشي اللي كاين. دابا نعمل معكم وحده صغيرة تشوفوا ما شاء الله كي جاو هادوك صغارين. المهم خليكم مع الفيديو المشاهدين ديالي، الله يجازيكم بالخير ودعموني بواحد ال like، ما تنساوش ال like راه اكثرية كتنساو ال like، وبارطاجيو الفيديو ديالي مع العائلة والاصحاب. الله يجازيكم بالخير وشكرا للناس اللي دخلوا معايا جداد. هانتوما المشاهدين ديالي كنبقى يعني كندور فيها وكنقلبها حتى كتحمر مزيان. هذه راه صغيرة المشاهدين ديالي، هانتوما شفتوا قداش راه بحال هيدا هي هذيك، ويانا يعني قرصتها رقيقه شوية حيتاش كيتنفخوا، ما كيعجبونيش هادوك الغلاضين اللي كيكون يعني كتكون فيهم العجينة بزاف لداخل وما يعني بحال ما كطيبش مزيان ولا. المهم انا العجينة بزاف لداخل ما كتعجبنيش، كيعجبوني هيدا رقاقين باش كيجيو مقرملين. ايوا هادوم هما الملوي ديالي المشاهدين ديالي، كما كتشوفوا جاو ما شاء الله محمرين وهشاشين تبارك الله. ورافقتهم هنايا بالفرماج، نتوما تقدروا ترافقوهم باي حاجة، بالعسل بال confiture باي حاجة. هانتوما المشاهدين ديالي والله الا كيجيو ما شاء الله. هذه راه كبيرة خرجت لي، المهم درت شي 4 واقيلا ولا من هادوك الكبارين، هادوك صغارين اللي درت منهم بزاف حيتاش ملي لقيت خرجوا ليا يعني كبارين بزاف صافي وقفت كملت عليهم غير صغارين. ايوا نتمنى ان شاء الله يعجبكم الفيديو، تدعموني في القناة ديالي منوعات ام ادم، وتبارطاجيو الفيديوهات ديالي. الله يجازيكم بالخير، راه المشاهدة طايحة بزاف، ملي كنشوفوا بحال هيدا راه كنعكزوا باش نحطوا لكم الجديد، وراه ما كنديروش زعما شي حاجة، راه كلشي بسيط وساهل وكلشي في الدار. الله يدومها نعمه ويحفظها من الزوال يا ربي. هادشي اللي كاين المشاهدين ديالي، كما كتشوفوا راه محمرين ما شاء الله وطايبين وكيجيو هشاش. راه شاده التليفون باليد وكنوريكم باليد، غير سمحوا لي. راه والله الا لحد الان باقا ما شريتش ديك اللي كيحطوا فيها التليفون. يلا خليتكم على خير الى الفيديو القادم ان شاء الله بحول الله، الا بقينا على الحياة. الله الا عيانا المشاهدين ديالي، دعوا معايا بالشفاء، الله يشافي جميع المسلمين يا ربي، واللي مات الله يرحمه ويوسع عليه. الى الفيديو القادم ان شاء الله يكون احسن من هذا، وبالتوفيق للجميع يا ربي. الله يوفق الجميع المسلمين يا ربي، اللي بغى شي حاجة الله يحققها ليه. دمتم في رعاية الله وحفظه، مع السلامة.